السلام عليكم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة على أشرف الخلق محمد عليه الصلاة والسلام. أهلا بكم في قناتي وصفات أسئلة السهولة. اليوم البنات جيتكم بوصفة جديدة، وصفة الباذنجان. كما راكم تشوفوا ديت 3 حبات باذنجان، نحي لهم القشرة، ماشي منحيش كاع القشرة، نحي فقط بعض ونقطعها نقطع الحبة إلى 4 ثم نقطعها إلى مربعات صغيرة. هنا البنات المربعات كي نديرهم ما نديرهمش غلاط بزاف وما نديرهمش رقاق بزاف باش يطيبوا لنا بالخف وما يشربوش الزيت. وصفه جد رائعه، تجي خفيفه ما فيهاش الزيت بزاف. تعرفوا بلي الدنجل يشرب الزيت، بصح كي نديروا بدي الطريقه ما يشربش الزيت. هنا درت لهم الملح، نملح الدنجل هنايا. هنا في مقله كما راكم تشوفوا البنات الزيت كميه ما كترش بزاف الزيت، ما عومتهش بالزيت. نقعد على نار شويه نصف متوسطه نحركه حتى يطيب. هنا في مقله تاني درت لاصوص طماطم، شويه ثوم شويه ملح. كي طابت لاصوص طوماط هنا ديت زوج بيضات مع شويه فرماج، درت لهم شويه ملح، خلطتهم مليح مليح. وهنا عندي هذه لاصوص طابت، ها ولا الدنجل طايب. هنا في مقله البنات نحط الدنجل تاعي، نحط فوقه لاصوص طوماط، شويه قزبر مفتت مقطع رقيق. وهنا زيت البيض مع الفرماج اللي حضرته قبيلات. وهي للبنات الوصفه جاهزه معنا، وصفه سهله سريعه خفيفه، وصفه صيفيه. واهم حاجه ما يجيش شعر بالزيت بزاف ويجي خفيف البنات. بصحتكم البنات، وان شاء الله تجربوا الوصفه. وما تنسوش الاشتراك في القناه وتخلونا لايك فضلا وليس امرا. مع السلامه في وصفه قادمه ان شاء الله. دمتم في رعايه الله وحفظه.